السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ فيديو جديد على القناه. فيديو هاد النهاريات ديال العيد، نهار العيد. المهم انا جالسة في الدار. كنا بغينا نخرجوا نديروا شي دويره في الزنقة في برا ونشويو في الزنقة في برا وداكشي، ولكن الاجواء ماشي تال تما. يعني كاينه الشميشه ولكن كتمشي وتجي وكاين الريح، يعني قايلين l'orage، غادي يكون l'orage، الرعد، غادي يكون الرعد. المهم جلسنا في الدار، اختارينا اننا نجلسوا في الدار. المهم درنا شي حاجة هكا خفيفة ظريفه، درت التحضيرات قبيلات معكم في ال live. ودابا غادي ندير لكم واحد الفيديو باش نعطيكم، يعني نقول لكم عواشركم مبروكه بالنسبة للناس اللي معيدين اليوم، الناس ديال اوروبا، ونقول للناس المغرب عاوتاني حتى هما عواشرهم مبروكه لغدا ان شاء الله. يدخل عليكم بالصحة والسلامة وبنهاية الوقت، خصوصا الصحة هي كل شيء، والله يعطي لكل واحد شنو تمنى. ما تنساونيش من اللايكات ومن ال partage ديالكم، واللي عجبو المحتوى ديال القناة مرحبا به ينضم لعندي معنا. شكرا ليه وبزاف بزاف بزاف. المهم غادي نبدا معكم شنو طيب، شنو وجدت، شنو درت. المهم هذه هي الطبيله ديالي. المهم وجدت شويش ديال الشلاضه، حيت انا كتعجبني الشلاضه بزاف، la salade باش كن digérer وداكشي. المهم هادشي هذه البصله والخس، هذاك ال radis نسيت سميتو، والباربا بشوش ديال البصله، وهذه sauce لراجلي وصوص ليا انا، كل واحد كياخذ la sauce اللي بغا. طبسيل خاوي باش غادي ندير فيه اللي طيبت. وهنا كاس الاخر تاع اتاي، هذا عطاتو لي صاحبتي، جابتها لي هذه، جابتها لي صاحبتي cadeau نتاع النحاس، رغم انني كنغسلها ولكن حنا عندنا l'humidité وعندنا الهواء فيها الملحة على حسب المدينة فين ساكنه، على داكشي كتكحل ليا. والبراد والكيسان ديال العنبه الاحمر. وهنا الخوت، هنا خواتاتي درت، هنا درت خوت الخواتات، درت هذا الحولي حيت انا ما كيعجبنيش اصلا الحولي بزاف، ولكن خديت شي حاجة المهم تاع الحولي باش يعني حساب العيد. هذا ستيك نتاع اللحم ديال البقري وال saucisse، لحقاش غير راجلي اللي غياكل ال saucisse، انا غناكل هذا. والكبده بطبيعة الحال درت لها البصله، درت لها بصيله وشوية ديال البزار وشوية ديال الملحة، كمون وهذاك مدقوق، القزبر مدقوق، ودرت لها البصله ودرت لها هادو الفلفلات. كتعجبني بالفلفله كدوز زوينة، لحقاش انا ما كتعجبنيش اصلا هذه الكبده، ما عنديش معاها، ولكن المهم خصني ضروري ناكلو شوية ديال الكبده مهمة. وهذا ستيك ديالي وال côte d'agneau، درت لهم البصله شوية ديال البزار والملحه وصافي. وهذا درت له البصله، هنا درت البصله يا ربي، وهنا درت غير البزار والملحه والزيت وصافي. وهادو المقالي ديالي هما موجداهم باش غادي نطيب، وغادي نبداو على بركة الله. صراحة نديرها من الأحسن هكذا. المهم ها هو طاب ليا هادشي ديالي وغادي نجلسو ان شاء الله ناكلو. الفلفله كنخليها شوية خضرة، كتجي على مزيناتها، كتعجبني انا هكا، الناس اللي بغاو يصاوبوا هكا. المهم هادشي اللي كاين، الخبز هو حاضر وغادي نبداو على بركة الله. غتسولوني على هاد الكاس مالو خاوي، هذا فاش كنديرو فيه بحال دابا الوسخ اللي غادي يبقى خاص اللي غيطيح بحال دابا. المهم ما كنحطوش في الارض، كنحطو في كاس بحال هكا باش كيكون كتسمى la poubelle de table، الزبل ديال الطبلة، باش ما كنصاوبوش هذا. والمناضه بطبيعة الحال، ومن بعد واحد البراد داتاي مشحر ناكلو. قبيلات راجلي ما عندوش مع الكبده، انا براسي ما كناكلهاش، ولكن المهم c'est pas mal، كتعجبني حسن مشويه، ولكن ماشي مشكل. جات مع الفلفله وسميتو والبصله جات زوينة. عيد مبروك. المهم دابا اتاي البريق ديالي هو هذا، اتاي ديالي هو هذا، دايرة في هاد البواطه هذه فيه الياسمين ال jasmine. المهم عندي هكا، بعض المرات كندير اتاي غير هكا لحقاش ما كنلقاش الاقامة دائما. الماء ديالي ها هو طاب وغادي نشلو شي شويش. المهم راني دايرة شي حاجة فيها الماء هنايا باش ما نكبش في القادوس directement. المهم انا راني غسلتهم، بقات لي غير شي حاجة هي اللي بقات ما كملتهاش. ما هو تغسل، نقدر نزيد له شي غسله اخرى، انا عزيز عليا يكونوا مقيمين. دابا الاقامة ما كاينش قالب سكر، ما كاين السكر، ما كاينش قالب السكر، غادي نديرو ال morceau، غندير ال morceau غير صغيور اصلا. المهم ها المهم غندير غير هادشي، نزيدو حيده نشوفو من بعد. المهم هانتوما معايا، نكب الماء كحز السكر ديالي، نصاوب اتاي ونديرو يطيب ونرجع. ها برادي داتاي بالاقامه مشحر هو كيطلع. دايرة له ناقصه له، دايرة له على واحد صافي تشحر مشحر. هادو اللي كيعيطوا لها قلب وشقلب، ها هو ندوقوه كيفاش هو. شحال هادي ما كليت ما شربت اتاي. وادك ها ال dessert ديالي شنو هو. المهم حنا رحنا في ال dessert كليناه، عمرت واحد البراد داتاي ها هو مشحر من داكشي العالي في كاس العنبه. نتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم. حاولت نبارطاجي معكم نهارين تاع العيد كيفاش كيدوز، كيفاش كندوز العيد ديالي. نتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساونيش من like ومن commentaire زوين، ومبروك عيدكم كاملين. الناس اللي عيدوا مبروك عيدهم، والناس اللي عاد غيعيدوا مبروك عيدهم حتى هما. مسبقا نهديكم هذا الكاس داتاي بالاقامه، ونقول لكم عيد مبروك سعيد بالصحة والسلامة وبجميع المتمنيات. كل واحد وشنو بغى في خاطره. تحياتي لكم جميعا، نتمنى انني نكون يعني عند حسن الظن، ونتلاقاو في فيديو قادم. مع السلامه.